بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. حلقة اليوم هنتكلم عن موضوع يخص كل مربي العجول أو اللي عايز يعمل مشروع عجول التسمين. الحلقة هتتكلم عن هل مشروع تسمين العجول مربح في ظل غلاء الأعلاف وغلاء العجول أم لا؟ في ربح بيتم تحقيقه أم لا في ظل غلاء الأعلاف. هنتكلم أول حاجة عشان أجاوبكم على السؤال ده لازم نتكلم على نقاط أساسية. هنتكلم عن شراء العجول، وهنتكلم عن أنواعها ومواد العلفة، وهنتكلم عن التحصينات، وهنتكلم عن التجريعات، وهنتكلم عن رفع المناعة ومحركات الكرش وعن الخميرة، وهنتكلم عن الاستقرار، وهنتكلم عن مواضيع كثيرة. أول حاجة عشان مشروع تسمين العجول يحقق ربح في ظل غلاء الأعلاف لازم أنت تكون دايره بنفسك، تكون الموضوع مشرف عليه بنفسك. بمعنى أول حاجة شراء العجول، أنت هتشتري العجول دي من تاجر أم من السوق؟ لو هتشتريها من السوق لازم تروح سوق واثنين وثلاثة وأربعة، تعرف الأسعار عشان تعرف تشتري بأسعار كويس، ما تشتريش الاسعار الغاليه. لما انت تشتري السعر بسعر غالي وتاكله بعلفه غاليه برضك مش هيحقق معاك ربح. فانت لازم تروح عشان تاخد خبره من الاسعار او تاخد معرفه بالاسعار الموجوده، وما يتمش ان ما يحصلش ان ما حدش يغشك في الاسعار. لو هتشتري من تاجر برضك تشرط على التاجر ان انت هتاخد العجول في خلال اسبوع، اي ظهور اي مرض عليهم هيتم استرجاع العجول عشان تتفادى لو عجل مصاب بحمى قلعيه، جلد عقدي، اي حاجه تعرف ترجعها. لو انت ايه الميزه من الشراء من التاجر وايه ميزه الشراء من السوق وعيوبهم؟ لو هتشتري من تاجر لو في العجل مصاب باي شيء انت تقدر ترجعه، لان انت ما هتدفعش الفلوس كلها، هتبقي جزء من الفلوس عشان يعني اسبوع تجربه العجول او يعني تعرف العجول فيها امراض ام لا. اما ميزه الشراء من السوق اقل في السعر من الشراء من التاجر، بس عيب السوق ان الحاجه اللي بتشتريها ما بتعرفش ترجعها. طيب احنا كده عرفنا شراء العجول، هتشتري من سوق ام من تاجر. نوع العجول حاليا كان الفترة يعني حوالي من سنة أو من 6 أشهر كان العجول مستوردة أو خليط. العجول المستوردة تحويل عالي بس كان سعر الدولار أقل بكثير، فكنا نقدر نشتري العجول المستورد ونسمنها. طيب العجل الخليط عجل بيناسب الجو، بيناسب ارتفاعات الحرارة، بيناسب البرودة العالية، مناعته أقوى، أي هو أقل في التحويل بس يعني يقدر يتعايش مع أي جو هو عايش فيه. طيب المستورد حاليا ارتفاع اسعار الدولار يعني بمعنى اصح ما هنقدرش نتعامل في المستورد وخيتي، او قل التعامل في المستورد. حاليا الناس كلها دخلت على الخليط او البلدي، فحصل في ارتفاع في اسعار الخليط والبلدي. طيب ده نوع العجل، لازم تحدد النوع اللي انت هتشتغل عليه. لو هتشتغل على المستورد هتشتريه غالي وباسعار غاليه، يعني العجل 250 كيلو ممكن يخش في 40,000. اما لو عجل خليط 250 كيلو ممكن يخش في 30,000. فرق كبير يا جماعه، فرق كبير. طيب عشان ده كله احنا بنتكلم في ده كله عشان هيحقق ربح معاك ام لا. طيب هنتكلم بعد كده عن مواد العلفه. حاليا عشان يكون في ربح في تسمين العجول في ظل غلاء الاسعار لازم مواد العلفه تعمل علفتك بنفسك، تظبط نسبة البروتين وتعمل علفتك بنفسك. الأعلاف الجاهزة مش هتنفع حاليا خالص، لأن أنت هتشتريها طن غالي وهتشتري العجول الجنية غالية. الربح اللي أنت هتحققه ما هيتمش تحقيق أي ربح. فلازم تشتري الذرة في شهر 10 في ميعاد دخولها، الفول البلدي نظرا لارتفاع اسعار فول الصويا هتشتري الفول البلدي تشتريه في شهر 5، تبني تدخله في شهر 5. في شهر 5 برضك لو هتدخل كسر قمح او الشعير برضك يدخله في شهر 5. لازم تعرف المواعيد، دخل مواعيد الاعلاف بتاعتك في ميعادها وتعمل خلطتك بايدك. طيب هنتكلم بعد كده عن اول يوم للعجول. اول يوم للعجول احنا مش هناكل العجول خالص غير هنسقيها، يعني انت هتجيبها الصبح هتسقيها على العصر. طيب هنستقبل العجول بحقنة مضاد حيوي.
ليه؟ عشان الامراض التنفسيه. حقنه مضاد حيوي واسعه المفعول عشان تقاوم معاك الامراض التنفسيه. وهنديه ايه كمان؟ هنديه رابط رافع للمناعه، تديه رافع للمناعه وتديه حقنه مضاد حيوي. طيب لازم بعد كده تحدد نوعك، يعني تحدد التحصينات، تعمل جدول ياخد شهر او 25 يوم، جدول بالتحصينات بمواعيد التحصينات بتاعتك. طيب قبل التحصينات اول حاجه لازم تعملها تجريع من الديدان الكبديه والمعويه، وبعد 15 يوم ترجع تجرع تاني من الديدان الكبديه والمعويه. ليه؟ عشان انت تنظف الكرش وتنظف الكبد من اي ديدان، وعشان تبقى نسب التحويل معاك عاليه. طيب هنتكلم عن خلصنا التجريعات، هتكلم عن التحصينات. لازم يا جماعه، انا اعرف ناس كتير ما حصنتش ابدا، لو عجله او عجلين اتصابوا عندك في المزرعه من حمى طفيلات دم او جلد عقدي او حمى قلعيه، هيعدي باقي العجول كلها وهتدفع دم قلبك. يعني التحصين كله تحصين يعني مبلغ زهيد جدا، بدل ما تدفع انت تكاليف علاج والعجل اللي صاب حمى يعني هيخس اوزان كتيره، يعني هينزل معاك ويخس، واداء الكرش هيقل واداء الكبد هيقل. هتقعد انت تعالج فيه شهر كامل يا جماعه. انت عارف يعني ايه شهر كامل؟ كانك بترجع تعود على الاكل من جديد. يعني وزنه هينزل واداء كرشه هينزل والكبد بتاع الكبد بتاعه هينزل. فانت لازم تحصن من الحمى القلعيه والجلد العقدي وحمى طفيلات الدم وحمى النقل. لازم التحصينات في مواعيدها، تدي تحصيناتك وبعد مثلا 21 يوم بترجع تدي تحصين تاني اسمه الجرعه المكثفه. هتاخد معاك 6 اشهر 7 اشهر، مش هتحتاج انك انت تعمل تحصينات تاني. طيب استخدمنا مع العجول رفع المناعة، هنستخدم بقى بعد التحصينات هنستخدم حاجة اسمها نستخدم محرك الكرش او رافع لاداء الكرش ورافع لاداء الكبد. دي كلها مبالغ زهيده، بس انت هتلاحظها في اول شهر او اول 15 يوم، هتلاحظها في شهية العجل. يعني هتلاقي شهية العجل مختلفة كليا، هتدي العجل حقن بتساعده على محرك للكرش وبرضك للكبد، يعني محرك للكرش ومحرك للكبد. هتستخدم برضك في اول شهر الخميره مع العسل، بس في حاله ارتفاع الحراره ما تقدمش الخميره مع العسل، مع العسل. الخميره مع العسل هتزود الميكروبات النافعه في الكرش، وهتخلي العجل الاستفاده من المواد الغذائيه اللي هو بياخدها اعلى، وهتخلي بدل ما الذرة والفول واثر الحبوب ينزل في الروث هتقله كتير. فيفضل في اول 3 شهور تستخدم الخميره والعسل مع العجول، هتلاحظ فرق شاسع. انا عندي العجول كانت مصابه بحمى نقل، ضربت المناعه عندي فاخذوا حمى طفيلات دم وبعدها اخذوا التهاب رئوي. قعدت اعالج في التهاب طفيلات الدم والتهاب الرئوي، وكان سبب ده كله ايه؟ لما اتصابت هي كان العجول كان عندها ديدان، كان عندها ديدان، فديدان مخليه مناعه العجل قليله، ومع حمى النقل خلت العجول اصابه بالتهابات رئويه. فالتجريع من الديدان اللي الناس مستهونه به يا جماعه تكلفته زهيده جدا، الديدان ثم ديدان ثم ديدان، جرعوا من ديدان. طيب استخدمنا الخميره مع العسل، نعمل ايه تاني عشان نحقق او نخلي المشروع ده يستمر ونخلي المشروع ده يحقق ارباح؟ الاستقرار بمعنى ايه؟ الاستقرار في نوع العلفه ومواعيد التغذيه. نوع العلفه يعني انت مش كل شويه تعمل خلطه، عملت خلطه 18% دخلت مثلا فيها ذره وفول وقمح ورده، بعد 15 يوم غيرت المواد تاني. لا، انت استقر على علفه، استقر على نوع من العلفه. هتقدم 18%، بتقدم 18% من وزن 150 لغايه 250، بعدها هتقدم 16%. استقر على نسبه البروتين واستقر على المواد اللي داخله في العلفه. لازم العجل يكون عشان يتعود على ريحه العلفه نفسها. طيب الاستقرار بقى في مواعيد التغذيه. يا جماعه، انت بتيجي العجل الصبح او الروتين اليومي الصبح بتقدم تبن للعجل وتقدم له العلفه، وبعد ساعه او ساعه ونص تيجي
تيجي تجيب المياه، وبعد ما يشرب هيرجع ياكل تاني. لو انت الصبح قدمت له الميه هيملى كرشه من الميه، والعجل هياكل اكل بسيط. فلا خلي لا العجل ياكل حتى لو كان ربع او تلت الاكل اللي قدامه، وبعدين يرجع يشرب، وبعدين يرجع ياكل تاني. او انت تسيب الميه قدامه بصفه مستمره يفضل برضه. طيب بعديها تيجي الظهريه تقدم له دريسه او برسيم او سلاج زي ما انت هتقدم، وتيجي في الليل برضك نفس القصه تعيج التبن مع العلف المركز. طيب هتقدم علفه الساعه 6 الصبح، يبقى العلفه الثانيه الساعه 6 ايه المغرب، وفي النص تقدم البريس والدريس. استقرار في المواعيد، العجل هيستناك في المواعيد. يبقى استقرار في المواعيد، واستقرار في نوع العلفه ومواد العلفه ونسب البروتين اللي فيها. ده كله هيخلي معاك انت المشروع ده ناجح ومستمر، وهيخلي يحقق ارباح. مفيش مشروع فاشل يا جماعه، مفيش مشروع فاشل. كلمة مشروع فاشل دي لا، الفاشل هو الإنسان قادر يخلي مشروع بعقله وبخبرته مشروع ناجح أم مشروع فاشل. أنا لو هو مشروع فاشل أنا مش هديره. يعني على سبيل المثال في ظل غلاء الأعلاف أنا غيرت النظام، بدل ما كنت ماشي على مدرسة الأعلاف المركزة فقط مع العجول، لا خليتها برسيم وأعلاف، بمعنى إني أنا أقدم نص كمية العلف في الليل على كيلو تبن، وطوال النهار اقدم برسيم من وزن 150 الى 250 بثبت 3 كيلو علف وكيلو تبن، زائد طوال النهار برسيم من 250 ل 350 بثبت 4 كيلو علف او 5 كيلو علف، واقدم طوال النهار برسيم. بعد 350 بعمل ايه؟ بعد 350 بعزل العجل، بقدم له دريس في وسط النهار واعلاف مركزه فقط، برفع البرسيم خالص. تمام. ده حلقة اليوم يا جماعة. ما فيش مشروع، أي حد يقول لك المشروع ده دوخيتي ما يلمش همه ما يلمش مصاريفه، الكلام ده مش موجود. لو هو فعلا ما يلمش يعني ما يحققش تكاليفه ويحقق له أرباح، أنا مش هعمله، أنت مش هتعمله، الناس كلها مش هتعمله. تمام. المشروع مشروع ناجح ومشروع مربح. بدل ما تحط فلوسك في البنك ويبقى ربا وعائد وربا فيه، لا انت استثمر فلوسك. دي تجارة وتجارة فيها مكسب وفيها خسارة. بس انت قبل ما تبدأ مشروعك حاول تكتسب الخبرة الكاملة، حاول تعرف ازاي ايه هو الاستقرار، ايه هي الاساسيات اللي انا لازم اعملها مع العجول. ما تبخلش على العجل بتجريعات ولا بتحصينات، ما تبخلش على العجل بالحقن بالمضاد الحيوي. تعرف تستقبل العجل، تعرف امتى تشتري العجل، مواعيد شراء العجل قبل عيد الضحية افضل بكثير بعد الضحيه. ليه؟ قبل الضحيه بيكون الهجوم يعني الناس كلها عايزه العجول اللحم، فالعجول الجاني بتبقى هاديه شويه. بعد الضحيه الناس كلها عايزه الجاني، فبيرتفع الجاني. في البيع برضك انت دخيل فتره حاليه بلاش ان احنا نتجل الاوزان. انا خلي العجل يوصل ليه ياخد 8 كيلو علف، ال 8 كيلو علف او 9 كيلو علف انا اديهم لاربع عجول افضل. يعني لما اوصل انا بقف عند 7 كيلو علف وبالباقي اعوضه بالدريس. انت ما تقعدش 8 كيلو 9 كيلو، لا انت ممكن تبيع عجولك عن وزن 400 كيلو وتشتري بيهم 4 عجول صغيرين. على 4 عجول صغيرين هيعملوا ايه؟ يحققوا معاك تحويل احسن من العجل واحد. وشكرا لكم.